هانتوما شوفوا الكارثه، شوفوا الكارثه. كنت كنتسنى جبت لي العشاء، انا قاعده، تقال لي ابتسام نوضي تشوفي شنو درت. شنو درتي خويا؟ ولا كشي زوين والله، العدس جا واعر، تبارك الله عليك زوجي، بوسك راسك زوجي. شكرا. حتى هو زوين، اول مرة غيصايب هذا الشيء، راه تبارك الله عليه على الموجور ديالو. السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم معنا في فيديو جديد، vlog جديد. انا خوتي كما وعدتكم، كما وعدت بالسومه، انا خوتي وجدت راسي ان شاء الله غادي نبدا. ما بغيتش نصور لكم داكشي من الاول حتى فهمتوا، باش ما يجيكمش الفيديو طويل بزاف. خوتي كما كتشوفوا معايا، انا وجدت بطاطا ان شاء الله باش غادي نديرها فريت. انا خوتي على السمك، انا اللهم بارك، السردينات ديالي فين درتهم. انا وجدت هنا العدس راه مغسول اخوتي، راه غاسلو شوية ديال الثومه. انا خوتي كاينه مليحة، كاين الربيع، وهنايا خوتي درت البصله هاهي مقطعه طريفات، وهنايا عاوتاني درت البصله ولكن محكوكه اخوتي، حكيتها هي ومطيشه، حكيتها هي ومطيشه. ها نتوما اخوتي شوفوا معايا صافي اخوتي، كاين العطريه هنايا، هذه هي العطريه اللي غادي ندير في السردين، وهنايا كاين العطريه اللي غدير في الكوكوط ان شاء الله مع العدس. صافي كاينه الحامضه، هادشي اللي كاين اخوتي، وكلشي على هذه. ها هي لهلا يحاسبني معاها. ها نتوما اخوتي الكوكوط ديالنا. المهم اخوتي خليكم معنا، وكما قلت لكم ما تنساوش ديروا لنا j'aime، الله يرحم لكم الوالدين، وديروا لنا abonner وبارطاجيو مع خوتكم، وتحياتي للجميع. خليكم معايا، انا غنبدا بحاجة بحاجة وراكم معايا في الفيديو. تحياتي. كما قلت لكم اخوتي راه هاد الكوكوط هادي راه اول مرة غادي نطيب بها، ديما في السومه كتقول لي راه كوكوط ساهله ساهله ساهله، غير زعم عليها وما كنزعمش عليها. المهم اخوتي انا اول مرة غادي ان شاء الله نطيب فيها، وكنتمنى ان شاء الله يا ربي اللي يحاشمو، يا ربي داكشي يعجب ابتسام وما بقاش ليا اليوم بلا عشاء. دابا let's go اخوتي على بركة الله، نتوكلوا على الله. انا خويا، انا يا اخوان، انا يا اخوان، انا خوتي دابا غنبداو بالعدس هو الاول ان شاء الله. دابا نديرو بصله محكوكه ومطيشه محكوكه. الله الله، بسم الله. دابا ندير البصله اللي خليتها طرونشيات مربعه. ودابا خوتي غادي نزيد عليهم العطريه ديالي. دابا غندير شوية الربيع. غادي ندير شوية الربيع. بسم الله. دابا غندير شوية الملحة باش ما ننساوش الملحة. ودابا غادي ندير شوية ديال الثومه، خليكم معايا خوتي، انا غادي نقي الثومه ان شاء الله وغادي نرجع لكم. المهم اخوتي غنزيد شوية ديال الثومه. المهم الصراحة هادشي راه تيخلع، هادشي راه باقي ما ساليش ومخلوع. يا ربي يا ربي اللي عجبني مع ابتسام. دابا خوتي غنزيدو شوية ديال الماء، ولا بعدا غنزيدو نسيت الزيت البلدية. قعدنا انا واحد شوية ديال الزيت البلدية، غنزيد الزيت البلدية ان شاء الله. بسم الله بسم الله. ودابا غنزيدو الماء. مرحبا. بلاتي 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 نوريكم اخوتي هادشي. راه عرفتي راه بان ليا كيطلع، بان ليا داكشي كيشهي. نشوف طالع اخوتي، يا سلام طالع داكشي مبكبك. زاد واحد شوية ديال الماء. voilà اخوتي شوفوا ليا، شوفوا ليا كوكوط كيطالع وما بارك. انا خوتي عرفتوني قربت نسالي. انا خوتي نوريكم شوية وجدت الفريت اللهم بارك. انايا وجدت فريت اللهم بارك. دابا خوتي هاد الفريت هادي ما غاديش نطيبها نيشان، غنشدها غنسلقها بعدا، غنديرها تسلق تا تسلقها نسلقها واحد شوية نص طيبة صافي نحيدها، عاد ديك الساعة نقليها بالزيت. المهم اخوتي دابا انا راه ساليت الكوكوط. انا خوتي راه سديتها اللهم بارك. دابا غنخليوها طيب ان شاء الله. يا بسم الله يا ربي يا ربي لا يحاشمنا. يلا الصفاره ماشي بزاف. ها هي الصفاره كتطلع عليها. يا بسم الله يا ربي يا ربي. انا يا خوتي سمعوا لي سمعوا لي راه طويت اللهم بارك. لا تبارك الله عليه وخلاص. طويته بعدا راه غادي. المهم اخوتي انا دابا وجدت هنا، درت العطريه ديال الحوت باش غنصايب اخوتي. دابا غندوز السردين ان شاء الله اخوتي. تقريبا راه ما بقى ليا والو، بقى ليا والو ان شاء الله. المهم اخوتي انا غادي نخلط ان شاء الله وغادي نوريكم فاش غنبغي نعمر الحوت، غادي نوريكم. المهم خليكم معايا. دابا شوفوا الكارثة، شوفوا الكارثة. كنت كنتسنى وجدت لي العشاء وانا قاعدة، تقال لي ابتسام نوضي تشوفي شنو درت. شنو درتي خويا؟ اول مرة غنسدها نتوما شوفوا سبحان الله. اول مرة اقسم بالله العلي العظيم الا اول مرة غادي يسد الكوكوت تفورات ما بغاتش تحل. ما زيرتهاش بالجهد بشوية. جابك الله. وشو انا شحال واش نطيب في عمرها تفورات. يلا دابا عشينا صدقاي خسرنا الكوكوت. يلا دابا نتوما شهدوا يا المشاهدين، شهدوا ضرب الحق. خصو دابا يحل طونوفيس يحيد هذيك اليد وعاد باش يدير القاط. يلا مشكلة هادي. نقوص على راسي. اش كدير ليه دابا؟ يا ربي يا ربي يا ايوا ها انتما ويا المشاهدين. بغا يفرح ليا، بغا يدير ليا شي زوينة، داكشي اللي كيعجبني الحوت والعدس. نتوما شوفوا. شوفوا اخوتي السلام الله. يا ربي السلامة. والله يا ربي السلامة. نتوما كتشوفوا دابا غنشوفوا كي غنديروا معاها. شوفوا كي غنديروا ديك الساعه. يلا يلا بغيت زعما فين وصل شنو دار. انا كنت متاكيه بغا يدير عصير ليمون، قالت لي بغيت الليمون بهذاك خيزو محكوك تيعجبني، ودارها سمعها تصفر، قال صافي واقيلا راه طابت، غيعصر الليمون. حتى فاش حيدها حيت الصفاره جاي كدور في الخوا. واخيرا اخوتي عرفتوا والله ما بغات تحل ليا، بالله ما بغاتش اخوتي تحل ليا، ولا كما فاش ولا نضربها من هنايا. دابا هذه اللي كانت داخله هنايا بقيت كنضربها انا من هنا، ضربتها بال pince، ضربتها بقات كتخرج هاكا هاكا، خرجت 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 اخوتي وهي تخرج كامله. المهم بزز باش حليتها غير بالعصا. انا يا خوتي المهم كلشي على هذا ماشي مشكل، هانياتو والله حتى هادشي طلع اللهم بارك، هاد واحد الرويحه كطلع يا سلام. المهم خوتي انا راه شرمنت دابا الحوت هنايا، ها هويا، وانا وجدت الفريت ها هو مسلوق، بقى ليا غنقليه بالزيت صافي، غندير واحد العصير ديال الليمون ان شاء الله وصافي اخوتي هادشي اللي كاين. المهم اخوتي خليكم معايا. المهم اخوتي انا دابا راه وصلت للحوت، وليت وصلت باش نقلي الحوت. انا كنقلي السردينات. انا نعم سيدي، انا نعم سيدي، لا اوبا. المهم اخوتي انا راه وجدت الليمون بالخيزو، راه السردينات كيتقلاو، الكوكوط راه واجده ان شاء الله. ما رونش من قبيله وكنجمع وكتعاود ترون ليا القافيه، اش غدير هادشي الله. المهم اخوتي باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف، انا اخوتي دابا راه حتى بقات ليا غير شلاضه، بقات ليا salade marocaine هي اللي بقات ليا اخوتي، غادي نوجدها بالزربه ان شاء الله وصافي. نخليكم معايا حتى نحط الطويبله ان شاء الله، وغادي نوريكم داكشي كيطلع وديك الساعه ردوا عليا. تحياتي لكم، تحياتي للجميع، ما تنساوش ديروا لنا اخوتي واحد like، واحد abonné، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، وتحياتي للجميع. واخيرا العشاء وجد، داكشي تبارك الله ما شاء الله كما كتشوفوا، ها العدس، ها الفريت، ها شلاضه، ها الحوت مشرمل، ها خيزو بالليمون، ها السويهله. هانتوما كنا جبنا وحده البارح كلينا نصها ونصها بقى اليوم، ها هو القطع عزيز، داكشي زويون. قبلوا علينا راكم عارفيننا البساطه. هادشي راه ماشي الصراحه، راه هادشي في اي دار كاين الناس كيحبوا هاد الاكله، وفي اي دار كله خير، بنادم ما غير كي partager معكم زعما داكشي اللي كان وصافي، راه حتى واحد ما زعما ما خاصو خير ولا داكشي زوين. والله العدس جا واعر تبارك الله عليك زوجي، نبوسك راسك زوجي، شكرا زوجي والله الا تبارك الله عليك. واخا خسرتني الكوكوش ماشي مشكل، والله جا داكشي زوين تبارك الله. دابا ندوقو الحوت بسم الله، والله الا زوين بعدا هذا، والله حتى جا واعر العدس، العدس العدس بسم الله. حتى هو زوين، اول مره غيصايب هادشي راه تبارك الله عليه، على الموجور ديالو والله في اول مره. شجعوه باش يبقى ديما يطيب. دوق الفريت حتى هي، ها نتوما بسم الله، واعره. ندوقو الشلاضه حتى هي بسم الله، كلشي زوين، كلشي الملحه ديالو في بلاصتها، حتى حاجه ما زايده الملحه ما ناقصه، داكشي extra تبارك الله عليك، تبارك الله والله تبارك الله. قسما بالله البنات زعما تقولوا كنافقوا ولا كنافقكم، والله حتى جا واعر والله. وكنتو قاعدين معنا وكليتو معنا غادي تعرفوا علاش كنقول لكم واعر، واش واعر. الخبز كان عندنا ديال البارح، سخناه في البريصه ديال البانيني كيجي واعر. ديما الخبز عندنا ديال الترتيبات وكنسخنوه كيجي واعر. سبحان الله صافي. شوف. سخون. شوف والله الا بحال الله طلعنا البارح بالليل، تعشينا منه وبقى عندنا. والله تا هو هادشي الحياة السعيدة ما شاء الله. ساهل، ماشي شي حاجة. اسهل ما كاين. وهادشي هنا الحوت عاوتاني لما كنتيش كتقنو ما يجيش زوين، ولكن والله تتقنو عطريه في بلاصتها، التومه القوام ديالو هو هذاك، ما عندي ما يتساوى. بارك الله عليك. بطبيعة الحال إلا عجبكم الفيديو اللي شارك معكم عزيز داكشي اللي بارطاجا معكم، خليو ليه like، شجعوه باش يبقى يطيب ديما، وتشجعونا ب abonner و like، commentaire زوين، قبلوا علينا. هادشي اللي كاين كنبارطاجيو معكم بلا نفاق بلا زواق بلا حتى شي حاجة، وهادشي اللي كاين. وهنا كنسالي هاد الفيديو، تهلاو.